اكتر من 5 سم ما تستناش. يعني لا يوجد فيها سيست ولا فلوكرال سيست، و5 سم يعني كبر. فالسيست دهيت ممكن تكون مالجنت سيست، ممكن تكون ابنورمال سيست، لو سبتها هتكبر اكتر من كده. فعشان كده اي سيست في الاوفري اباف 5 سم should be treated surgically. قبل كده treated medically عادي، لكن اكتر من 5 سم لازم احترمها واشيلها surgically. اجي داخل في منظور تاني اللي هو البوليسيستيك اوفري سندروم. هذا البوليسيستيك اوفري سندروم it occurs very common, very common in female. وبص الاقي هذه الفيميل لها certain characteristic. نمرة 1 امينورية، يقول لك الضربة دي امينورية. نمرة 2 ما بخلفش، ما فيش امينورية ولا فيه اوبريشن. نمرة 3 هيرسوتيزم، واكني اللي هو ايه؟ حب الشباب. لا مليانه حب الشباب شعر. هيرسوتيزم. والاقيها هذه الست نهايه فاتي وبيض. و5 ابص الاقي عندها انسولين ريزيستنت. وممكن يجي لها ديابيتس، والديابيتس تايب 2 ديابيتس. عارفين تايب 1 تايب 2؟ ايوه تايب 2 ديابيتس. وانسولين ريزيستنت. هو ايه؟ هو نفسه ازاي؟ يعني تايب 2 هو انسولين ريزيستنس وديابيتس، يعني هي نفسها. يعني اكتب واحده فيهم بس. اكتب اي واحده فيهم. ايه؟ تايب 2. بس انا عايز انسولين ريزيستنس. هتصد عليك، هتصد عليك. هسيبكم لغايه الاخر هتفهموا عادي. مش هسيبكم. طيب الانسولين ريزيستنس وديابيتس وهايبر كوليستروليميا، انكريز كوليسترول ليفل. دي كاركترستيك لهذا العيان لازم اعرفه. بوليسيستيك كيدني، بوليسيستيك اوفري سندروم. بوليسيستيك اوفري سندروم لازم اعرف التركيبه دي، لازم اعرفها. ليش في تايب 2 دايبيتس؟ ايه؟ ليش في دايبيتس معاه؟ عشان في انسولين ريزيستنت. الانسولين موجود لكن is not functional. is not functional. عشان كده عندي احسب له دايبيتس، عشان كده سبتهم الاثنين. لان تايب 2 دايبيتس جت من مين؟ الانسولين ريزيستنس. النمره 1. نمره 2 هذه العيانه اللي هي بتعالج بجلوكوفاج. جلوكوفاج ده اسمه الانتي دايابيتيك، اسمه العلمي ميتفورمين، واسمه التجاري جلوكوفاج. ويدوا عينه جلوكوفاج بتاع البروسيس الكدني تتحسن لانها عندها انسولين ريزيستنس، والانسولين ريزيستنس ده عامل مشكله كمان. فبيدوها جلوكوفاج. استغربت واحده عندها امينوريا وبوليسيستيك اوفري واديها جلوكوفاج. ايوه بديها جلوكوفاج وكان ريسبوند ثيرلي للجلوكوفاج. طيب هم التركيبه دي لازم اعرفها، اللي هو البوليسيستيك اوفري سندروم. في ساعات بيعملوا ويدجز في الاوفري عشان الاوفر تطلع، ممكن يكون سيك التكسير بتاعت الاوفري، الاوفر مش هتطلع، فبيعملوا حاجه يشرفوه عشان الاوفر تطلع منه، ويعملوا معاه اندكشن موديفيكيشن وتاكل. من ايه؟ من البوليسيستيك اوفري. مع هذا البوليسيستيك اوفري بيبقى فيه انسولين ريزيستنس. العيان موجود عنده انسولين نورمال ليفل
ليفل، لكن السيلز does not respond لهذا الانسولين. فبيحصل فيه هايبر جلايسيميا. ممكن ايه الهايبر جلايسيميا تبقى عاليه ومانيفست الدايابيتس. عشان كده عيانه فاتي اصلا معرضه وعندها انسولين ريزيستنس كمان. فممكن مع الاوفيريان سيست ده هي مع الاوفيريان بوليسيستيك اوفري ده او بيسموه اوفيريان سيست سندروم ده هتلاقي معاه انسولين ريزيستنس. عشان كده من ضمن العلاجات جلوكوفاج. حتى لو معاه دايابيتس، حتى لو مش دايابيتس دي جلوكوفاج تتحسن لان في انسولين ريزيستنس. ولا مش عارف صح؟ ايه؟ الحمد لله. ده الواحد ياخد مثال من احد اسباب. طيب هاجي داخل برضه الموضوع تاني انتوا طبعا عارفينه 100% اللي هو الاكس او. اكس او 45 اللي هو التيرنر سندروم. لازم اعرفه. ده one type of ovarian dysgenesis. هلاقي الاوفري مش متكون حلو، في abnormal ovary destructive، وممكن ما تكونش خالص اوفري نهائي. بيسموها ovarian dysgenesis، يعني تكوين abnormal formation of the ovary. عشان كده هذه الست ده هي ما فيهاش نو فيميل سيكشوال كارت، ما فيهاش نو فيميل سيكشوال كارت خالص. في 6 كاركترز ان هي عندها نهائي. الاوفر ما فيش اوفر، ما فيش استروجين. النمره 2 هذه العينه عندها امنوريه، ما فيش اوفر او اوفر ديسجينيسيس وعاملاها انفيرتيليتي لان ارض ما فيش اوفيليشن وفي اوفر. ثانيا الكاركترستيك ليها بص لها شورت وستانتد، والنيك بتاعتها ويب نيك كاركترستيك ليه، اللي هي الويب عريضه، النيك عريضه وشورت، وهي نفسها كلها شورت وستانتد. شورت وستانتد لها شورت وتخينه، والنيك بتاعتها ويب نيك كاركترستيك ليها. والكارينج انجل، المفروض الكارينج انجل انا بحط ايدي جنبي كده اهوت، في كارينج انجل اهي ما بين ايدي وما بين جسمي، دي بيسموها كارينج انجل زياده عاليه. دي برضه من ضمن الكاركترستيك لهذه التيرنر سندروم. تيرنر ايه؟ سندروم. لازم برضه اعرفها. هاجي داخل في الايه؟ اليوتراين تيوب. اليوتراين تيوب انا اللي يهمني فيها برضو الارتيريال سبلاي والفينال درينج والليمفاتيك درينج بتاعتها. ده بيهمني جدا، والبارتس بتاعتها. وزي ما انتم عارفين اليوتراين تيوب النيرف البلاد سبلاي بتاعها انتوا عارفينه صح؟ الاوفيريان ارتري بيغذي اللاترال سايد، اليوتراين ارتري بيغذي الميديال سايد، ويحصل اسموس ما بينهم. الفينوس درينج على الليفت سايد ده هم اللاترال بارت دوت هيروح مع الاوفيريان فين للليفت رينال فين، والميديال بارت هيروح مع اليوتراين فين للانترنال ايلياك فين. لكن على الرايت سايد ده هو اللاترال بارت هيروح مع الاوفيريان فين يروح للفين فينا كيبل، والميديال سايد ده هيروح مع اليوتراين فين للانترنال ايلياك فين. ده الفينال درين لازم اعرفه. الليمفاتيك درينج ايضا اللاترال بارت بتاعها هيروح هناك للبارا اورتيك لينفنود، بارا اورتيك لينفنود لاترال بارت. لكن الميديال بارت اهوت هتروح للانترنال ايلياك لينفنود، انترنال ايلياك لينفنود. وهي عباره عن الفمبريتد اند دهيت، ومن هنا الامبولا، وبعدين الاسمس بارت والانتراميورال بارت. اضيق واحد هو الاسمس واوسع واحد هو الامبولا. والامبولا is the site of ectopic pregnancy and also is the site of cesarification of the womb. ده بالنسبه للتراين تيوب. اللي يهمني بقى في التراين تيوب حاجتين مهمين جدا، السالفنجايز والإكتوبيك بريجننسي.
and salpingitis is common. سالبنجايز معناها او بيسموها سالبنجو اوفرايتس، يعني يبقى معاها التهاب في الاوفري كمان. سالبنجايز انا عندي التراين تيوب 2، فالسالبنجايز تبقى بايله. الاورجانيزم دايما بيجي من اوتسايد ثرو السيرفكس ثرو اليوترس، ويدخل في التراين تيوب وعامل انفكشن في التراين تيوب، والانفكشن ده يستمر يحاول يعمل بلفيك ابسس، والبلفيك ابسس دوت كان اسند في الابدومن ويعمل لي بيريتونايتس، يعني بيعمل الاول بلفيك بيريتونايتس وبلفيك ابسس، وبعدين ممكن يعمل لي جنرالايز بيريتونايتس. ده خطورته. ثانيا الخطوره الثانيه كمان، حتى لو خف وبقى كويس، اليوتراين تيوبز دهيت بتبقى فايبروز، فممكن يحصل عليها دي انفيرتيليتي او يحصل اكتوبيك بريجننت، لان الاوفر مش هتمشي، فهتضطر تقعد في اليوتراين تيوب فيحصل اكتوبيك. فالدينجر بتاع السالبنجايتس كتير، من انفيرتيليتي، بيلفيك ابسس، بيريتونايتس، اكتوبيك بريجننسي، طبعا دي كلها كرونيك بين which is annoying. العالم طول عمرها تشتكي بين، بالبين الى ان تموت. طبعا ده بيبقى annoying. فالسالبنجايتس ديت مش حاجه سهله، او مش مجرد ابسس وخلاص، لا، ده فيري سيريس، والاورجانيزم يجري فروم اوتسايد. طيب هذه العينه اللي هي هتيجي تشتكي من شكاوى، يعني السيمتومز بتاعتها نمره 1 الفيبر. الفيبر دي ممكن تبقى 40 فيبر ورايجورز وعمال ترتعش طول الليل طول النهار، وتقول لي نمره 1 فيه بين. هذا البين في اللور ابدومن above the symphysis lobes on both sides. بايلات لا يا ستي في الناحيتين، وعشان ايه؟ ما تكونش اريتميا او ما تكونش كولد، لا ده الناحيتين. وفي اللور ابدومن بين سيفير. اقول له ايه تاني يا ستي؟ نمرة 2 هتقولي عندي فاجينال ديسشارج. هذا الفاجينال ديسشارج ليه certain characteristics وهاز a very bad odor. واللون according للاورجانيزم. ولكن لما بتعملي بي في العينه عشان تشوف فاجينال ديسشارج بتشوف الكلر، هل هو يلو؟ ممكن يكون جونوريه. هل هو يلو او وايت